والتليفون 17 Pro Max، جزء السيارة والسيارة، ها، كل شهر تتوزع سيارة. خلينا نشوف لنا اسراء. اليوم عندنا تحدي بعصير مهيمن. علاء. راح نحسب 50 ثانية، من يشرب اسرع واحد بطل راح يفوز ويانا iPad من عصير مهيمن علاء. الزميل هذا البرتقال اللي كان رمان، وراح نبدي. يلا حضروا روحكم، جاهزين؟ واحد، اثنين، ثلاثة، ابدأ. يلا شرب عصير مهيمن علاء، بيه فوائد، ومو بس هاي، يعني شنو بس تشوف هيجي انت وحظك، جزء تفوز iPad، جزء تفوز تليفون 17 Pro Max، جزء تفوز سيارة والسيارة، ها، كل شهر تتوزع سيارة. خلينا نشوف لنا اسراء. يلا يا ابطال، عصير مهيمن علاء متوفر بالاسواق بس بربع دينار حبايب قلبي. يلا يا ابطال، يلا، ها، وضع بالاسواق لحد الان ما جايبه يمكم. هذا رقم المبيعات. هلا هلا هلا، ربحت ويانا iPad بالعصير مهيمن علاء. بس والي 35 ثانية الوقت. يا يابا، هاي انت وراها بحد الان بعد بالرمان. بس هاي البطلة فازت بالبرتقال من عصير مهيمن علاء. عصير مهيمن علاء بيش؟ بربع دينار. عذاب الاسواق لحد الان يمكن ما جايبه. هذا رقم المبيعات باسعار الجمله. قول له لابو الاسواق خليه يجيبه ويجيبوا له اياه باب المحل حتى يتوفر بالمنطقه بس بربع. صنع عراقي هذا، صنعنا وفخرنا حبايبي. بي جوائز، بي iPhone 17، بي تليفون، بي Play 5، بي دراجات شحن وباسكلات، وبي هواية موبايلات بس بربع دينار. عصير مهيمن علاء. كل اللي عليك شو تسوي؟ كل اللي عليك، اها، باعوا حبايبي، افتحها من هنا. هنا يطلع لك مكتوب لقد ربحت. شنو يطلع؟ لقد ربحت. شو ربحتي انتي؟ iPad.